السلام عليكم. دائما في الشرح ديال لا ميكرو ايكونومي، دائما في لا تيوري ديال الكونسوماتور، دونك توجور تنعرفوا تنقولوا بانه لا تيوري دي شوا دي كونسوماتور غاسيونيل. تنهضروا على الكونسوماتور غاسيونيل. داكور، اشنو قلنا على الكونسوماتور غاسيونيل؟ قلنا بان واحد الكونسوماتور اللي تيدير دي كالكول قبل ما تياخذ دي ديسيزيون، قبل ما تياخذ حتى شي قرار، تيشوف اشنو غادي يستافد. اون فوا تياخذ القرار باش يكونسومي ان بيان ولا كونسومي ان بيان ايغريك، تيشوف شنو هي المنفعه اللي تتعطيه، شنو هي المنفعه اللي تي بروكوري باغ لا كونسوماسيون ديال هذا البيان اكس و بيان ايغريك. دونك بالنسبه لا تيور ديال الكونسوماتور، قلنا بان الكونسوماتور ديسبوز دان بيدجي. البيدجي هو واحد الغوفوني، يعني واحد الميزانيه، داكور، يعني واحد الغوفوني ار، داكور، غوفوني ار. Très bien. Donc, qui doit être utilisé intégralement, يعني totalement. يعني خصو يديبونسي، عنده مثلا واحد الغوفوني ديال 100 درهم، خصو يديبونسيه كله، يعني خصو يصرفو كله، ما خصوش يبقى فيه والو درهم. يعني يديبونسيه بوغ لاشا ديال دو بيان اكس ايغريك. دونك تنعتبروا كاين عندنا واحد الغوفوني، داكور، عندنا واحد الغوفوني، دونك ار. هاد الغوفوني ار اشنو تيكونسومي به؟ تيكونسومي به واحد لا كونتيتي دان بيان اكس زائد واحد لا كونتيتي ديال البيان ايغريك، داكوغ. وعندنا لو بيان اكس عنده لو بري ديالو، يعني بي دو اكس زائد ايغريك بي دو ايغريك. يعني الغوفوني تنقسموه، تيكون البيان اكس عنده واحد الثمن تنضربوه في لا كونتيتي اللي غادي نشريو، ولو بيان ايغريك في لا كونتيتي اللي غادي نشريو، الثمن ديالو في لا كونتيتي، وهاد ار تتساوي المجموع ديال هادو، يعني كونسومي انتيغرالمون et exclusivement à l'achat par exemple de deux biens X et Y dont les prix sont respectivement P de X P de Y. Donc هذا هو الكونديسيون الاول ديال كونسوماتور راسيونيل. هذا هو الشرط الاول. يعني البيدجي تساوي يعني لي بري ولا لي كونتيتي دو دو بيان X Y pondérés par les prix. pondérés يعني مضروبين في الثمن. Très bien. Donc بالنسبه لا تيوري توجور علاش عندنا البروبليم ديال لو شوا، يعني الاختيار. هذا الكونسوماتور خصو يختار. بوركوا؟ اون ريزون دو لا رارتي، يعني عندنا لي ريسورس سون غار، لي ريسورس سون غار، يعني البيدجي ديالنا، الميزانيه ديالنا غير كافيه باش تلبي لينا جميع الحاجيات ديالنا. يعني دونك لو ريسورس بور ساتيسفير لي بوزوان، ولكن هاد لي بوزوان ديالنا كيفاش دايرين؟ Les besoins sont illimités, غير محدودة. عندنا les besoins, besoin de manger, de dormir, de respirer, d'accord. Donc هادو كلهم les besoins اللي شفنا avec Abraham Maslow مثلا، les besoins de base أنهم غير محدودة. Le consommateur se trouve donc l'obligation de faire le choix. Donc bref، حيت l'économie، الاقتصاد هو la science des choix rationnels. دي شوا راسيونيل، ماشي دي شوا كيف ما كانوا. علاش؟ حيت عندنا واحد الغوفوني خصو يمكننا باش يلبي لينا الحاجيات ديالنا، والحاجيات تتماشى مع الميزانيه ديالنا، مع البيدجي ديالنا. دونك يعني ليكونومي هو واحد لا سيونس ديال دي شوا. تري بيان. دونك اشنو تنقصدوا بان كونسوماتور راسيونيل؟ كونترير ديالو هو الكونسوماتور ايراسيونيل، غير عقلاني. لا راسيوناليتي ا دو نيفو. دونك ملي تنقولوا ا دو نيفو يعني جوج المستويات، يعني عنده واحد لوبجيكتيف. اشنا هو لوبجيكتيف ديال الكونسوماتور؟ سي دو ماكسيميزي لا ساتيسفاكسيون ديالو، ماكسيميزي لوتيليتي ديالو، يعني يحقق داك الاشباع، الرغبه في تلبيه الاشباع ديالو، اشباع الرغبات. اي داتاندغ لوبتيموم او ليكيليبر. اشنا هو ليكيليبر؟ يعني يوصل داك لو نيفو اللي لوتيليتي مارجينال ديال شاك بيان مقسومه على لي بري تتساوي لوتيليتي مارجينال ديال البيان ايغريك مقسومه على لي بري. هذا هو ليكيليبر ديال الكونسوماتور. يعني هذيك المنفعه اللي تناخذوا من هذاك البيان تساوي الثمن ديالو، يعني ما يكون ني بلي ني موان، ما يكونش اكثر ما يكونش اقل. اتاندغ لوبتيموم او بيان ليكيليبر، يعني ماكسيميزي سون يوتيليتي. هنا لا ماكسيميزاسيون ديال ليوتيليتي، soit que le consommateur utilise son budget de manière à maximiser la satisfaction. هنايا هي هذه، يعني يخصو يستعمل هذيك البيدجي ويماكسيميزي لا ساتيسفاكسيون او بيان لوتيليتي توتال، داكور. يعني يماكسيميزي سون لوتيليتي. واش تنقصدو بلوتيليتي توتال؟ قلنا هي لا ساتيسفاكسيون كان كونسوماتور غوتير دو لا كونتيتي
total des biens consommés. يعني هذيك المنفعة اللي تيستافد منها une fois tu consommes des biens, soit le bien X ou le bien Y ou les deux en même temps. Très bien. Que lui procure la consommation des biens qu'il a choisi. Ou غالبا حنا تناخذوا deux biens. تناخذوا bien X et bien Y. Pour simplifier question de méthodologique. Donc deuxième condition, soit que le consommateur cherche à minimiser le revenu. يعني يقتصد يعني هنا يدير واحد l'économie. Minimiser le revenu. يعني خصو ينقص البيدجي ديالو. Minimiser le revenu يعني ينقص من الميزانية pour atteindre le niveau de satisfaction prédéterminé. Prédéterminé هو maximiser l'utilité. Donc هو البوستولا اللي درنا قبيله بأن R ما خصهاش تكون تساوي la quantité d'un bien X et la quantité de bien Y pondérée par les prix. Très bien. Donc, l'analyse du comportement du consommateur, on a deux types d'analyse. Deux types d'analyse. On a l'analyse cardinale ou on a l'analyse ordinale. Donc, deux théories qui ont le comportement du consommateur. Donc, la première, c'est-à-dire l'analyse cardinale, considère que l'utilité est mesurable. Attention, cardinale. mesurable. يعني l'utilité اللي تنعطيوها ان شيفر. مثلا une fois تناخذ مثلا جو مونج مثلا 1 كيلو دو بوم، اشنو هي المنفعه اللي تيعطيني؟ une fois تنقرا كتاب، اشنو هو المنفعه اللي تيعطيني اون فالور. قريت كتاب تيعطيني واحد لا فالور مثلا ديال 20، كليت 1 كيلوغرام دو بوم ديال مثلا ديال التفاح مثلا تيعطيني واحد المنفعه ديال 30. دونك يعني الكونسوماتور قادر باش انه يميزوري ليتيليتي ديالو. بالنسبه دونك فيت اتونسيون بالنسبه لهادو، يعني ان كاردينال تنعنيو لوتيليتي ميزورابل، منفعه ميزورابل. لا دوزيام ابروش ولا لا دوزيام ادوبت كوا لابروش ادوبت لو كلاسمون. يعني الكلاسمون هنا ما تنعطيوش ان شيفر، يعني بحال الا تنعطيو يعني تنعطيو بريفيرونس. تري بيان، تنعطيو البريفيرونس. جو بريفير هاد البيان على un autre bien en mesurant l'utilité dialogue. Disait l'utilité sans les mesurer. Donc هنا ما تيكونش mesurable. Donc كاين الانسان اللي تيفكر اللي تيحفظ باردون انه يقرا كتاب ولا يمشي مثلا يقرا كتاب ولا يمشي للسينما، يقرا كتاب ولا يمشي يلعب ماتش ديال الكره، يقرا كتاب ولا يمشي يسافر، يقرا كتاب ولا. دونك كل واحد عنده لي بريفيرونس. جو بريفير البيان اكس Y، داكور، يعني تنقدر نكلاسي. دونك تنقدر نقول بان مثلا جو بريفير اكس تنبريفيري Y و Y بريفيري Z اوتوماتيكمون من هذا البوستولا. دونك بيسكو اكس تيفضلوا على Y و Y على Z، دونك اكس ممكن نفضلوا على Z. داكور، تري بيان. دونك بريف، يعني هنا بالنسبه لي زابروش، الا قال لكم لابروش ديال الكومبورتمون دو كونسوماتور، تقول لي بان لابروش عندنا لابروش كاردينال سيتادير ليتيليتي بروكوري بار لا كونسوماسيون دو بيان اكس ايغريك، يعني ميزورابل، ديك المنفعه تنحسبوها. اوردينال نون ميزورابل. تري بيان. بالنسبه لا تيوري كاردينال هي اللي غادي نخدموا دابا. لا تيوري كاردينال، لاناليز كاردينال. اشنو قلنا على الاناليز كاردينال؟ يعني l'utilité mesurable. L'utilité mesurable. دونك هنا فيت اتونسيون mesurable يعني تتحسب. شكون اللي عطانا هاد لابروش هذا؟ هو جيفون و الفريد مارشال و مينجر. دونك بالنسبه لالفريد مارشال، هو سي ان ايكونوميست بريطانيك، هو الفونداتور دو ليكول نيو كلاسيك. ليكول نيو كلاسيك هذا ليكول نيو كلاسيك على سمينا هما الكلاسيكيون الجدد، نيو كلاسيك. وهذا هو الفونداتور ديالو، هو المؤسس ديالو. يعني من بعد الكلاسيكيين جو الكلاسيكيين الجدد، لا تيوري كلاسيك مع مثلا ادم سميث، مع دافيد ريكاردو، مع جون باسيساي، مع مالتوس اكسيتيرا. دونك هادو كلهم من بعد منهم جات النظريه النيو كلاسيكيه. دونك سولون هاد لوبتيك كاردينال، لو كونسوماتور بو استيمي لو نيفو. اشنو استيمي؟ يعطيه اون فالور. استيمي لو نيفو de satisfaction. estimer ولا mesurer. دونك نقدروا نقولوا mesurer. داكور، يعني كاينه واحد الميزور. الا عطاكم مثلا في شي كيس واش استيمي، راه ممكن تقدر تكتبوا فغي.
que lui procure la consommation d'un bien. Donc l'utilité est mesurable, l'utilité totale est mesurable. Par exemple, il y a des exemples. Par exemple, il a un verre d'eau, خدينا واحد الكاس ديال الماء. اشنو هي المنفعه اللي تيعطينا؟ مثلا تعطينا واحد ليتيليتي ديال 10. داكوغ. الا خدينا ان بان دوش ان بان شو تيعطينا، يعني خدينا واحد الحمام حمام سخون تيعطينا مثلا واحد ليتيليتي ديال شحال ديال 7. دونك هذا هو لابروش cardinal. يعني l'utilité est mesurable. D'accord? L'utilité est mesurable.